السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتي وفي قناتكم شهوات سعيدة. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم غادي نقدم لكم واحد البغيوش كيجي صراحة رائع وزوين تاكلوه في السحور ديالكم في الفطور وليداتكم الكودي. كيجي رائع كما كتشوفوا، كيجي خفيف ومفشفش من الداخل، وكتجي فيه واحد الريحه ديال الزبده. غادي فيه واحد ديك الزبده كتعطيه واحد المذاق زوين بزاف. وكما كتشوفوا راه كيجي محلول من الداخل وبمقادير بسيطه وطريقه بسيطه. غادي نبدا معكم على بركه الله المقادير. عندي هنايا 500 غرام ديال الدقيق الابيض او لافارين، عندي الزبده 120 غرام ديال الزبده، عندي 2 معالق كبار ديال الزنجلان، عندي هنايا 80 غرام ديال السكر سنيده، عندي واحد المعلقه كبيره ديال الخميره ديال الخبز، وعندي واحد معلقه صغيره ديال حبه حلاوه والنافع مخلطين ولا غير حبه حلاوه وخلاص وشويه د الملحه، وعندي واحد 15 سنتيلتر ديال الحليب. يعني داك الكاس كيهز 180 مليلتر تقريبا، بالمليلتر غادي تكون 150 مليلتر ديال الحليب. وانتم في الاخر كما غادي تشوفوا في الفيديو انا غادي نبقى نزيد غير شويه بشويه الحليب في الاخر. الزبده غادي نخليها حتى الاخر. وعندي هنايا 3 البيضات اللي غادي ندير، والرابعه غادي ندير غير البيض ديالها ونخلي الصفر. كندير المقادير كاملين هنايا، وحتى الاخر كنتعجن لي العجينه شويه، عاد كندخل فيها الزبده شويه بشويه. هنايا الصفر خليته هو اللي ندهنو به في الاخر القرص ديالنا او البغياش ديالنا قبل ما يدخلوا الفران. صافي هنا كنبدا نخلط وكنزيد شويه بشويه الحليب. كما شفتوني مره ما كنضيفش الحليب كامل، لحقاش كاين الدقيق اللي كيشرب وكاين الدقيق اللي ما كيشربش. وديجا درنا 4 البيضات او 3 البيضات وواحد بيض البيضه، يعني ما غاديش نحتاجو بزاف د الحليب. وباش العجينه عاوتاني ما تجيكمش جاريه بزاف، ما تنساوش غادي تزيدوا عليها الزبده، والزبده تقدر تجريها اكثر واكثر. نتوما كتزيدوا وفي نفس الوقت كتقلبوا العجينه ديالكم تكون ما جاريه ما ثقيله، وفي نفس الوقت تكون مطلوقه. راكم عارفين العجينه ديال البغيوش كيفاش كتكون. كان بواحد سباتول كنهبط داك اللي لاصق لي في الجناب، وانا ومازال كنزيد بالمعلقه كما كتشوفوا الحليب يكون دافي شويه ماشي بزاف، يكون دافي مع ما يكونش من الثلاجه. الا ما كان ما تكتوش دايرينه في الثلاجه ما كاين علاش تسخنوه. صافي هنا غادي نطلع السرعه ديال العجانه ديالي باش تدلك ليا مزيان الخدمه، اللي تخدم مزيان ديك لي العجينه. ها هي من بعد ما دلكاتها ليا صافي ديك الساعه راه ساليت الحليب. دابا نبقى نزيد الزبده. كما كتشوفوا الزبده راه رطبه، ماشي تكون بدرجه حراره المطبخ، وما تكونش جاريه بزاف باش ما تجري ليناش، ما تكونش دايبه بزاف باش ما تجري ليناش لينا العجينه. صافي انا كنبقى نزيد بشويه بشويه حتى تذوب لي حتى تدخل لي ديك الزبده كامله في العجينه ديالي. هي العجينه غتكون كتلصق شويه مع فيها البيض والزبده، العجينه غتكون العجينه كتلصق ولكن من بعد اون فوا كديروها في الطحين ما كتبقاش تلصق.
انا هاد المقادير وهاد القياس اللي قلت لكم خرجوا لي 12 حبه، و12 حبه يعني كبارين ماشي صغار. من بعد ما دخلت لي الزبده ديالي كامله صافي انا كنحبسها. وكتشوفوا القوام ديال العجينه يعني راه كيكون خفيف شويه، خفيف كما كتشوفوا كتلصق ليا. غادي نغطيها وغادي نخليها تخمر ليا تقريبا شي ساعه، خليتها انا خمرات. من بعد ما خليتها ساعه خمرات ليا، ها هو ضاعف الحجم ديالها. غادي نجيب بمساعده الدقيق، وديكونوا هنايا غير ديروا الدقيق، يعني كتبغي الدقيق لحقاش العجينه فيها البيض وكما قلت لكم كتلصق وراه خفيفه شويه. صافي كتخويوها كامله وكديكازيوها. غير بالسباتولا هكا غير بهذه اللي كتجمعوا بها العجينه حسن، كتلصق لكمش في يديكم وكتساعد بزاف تكرات العجينه. خلاص اللي مكاينش يدير بيدو. كنبقى نجمعها مزيان حتى ندخل فيها داك الدقيق، ماشي ندخلو فيها تلبس كامله بداك الدقيق باش تجيني ساهله نخدمها بيدي كما كتشوفوا. اين فوا نبدا نخدمها بيدي ما تبقاش تلصق ليا. صافي هنا غادي نبقى نقطعها القياس اللي بغيتهم كبار بغيتهم صغار. انا راه صغرت فيهم حتى عييت، وفي الاخر طلعوا ليا كبار يعني. كنتوما وشوفوا القياس اللي بغيتو. واللي عنده الميزان طبعا يبغيهم يجيو بحال بحال عليه بالميزان يعبروا. صافي هنا غادي نبدا نشكلهم كويرات. صافي وكنهزهم وكنحطهم في اللاطه. كنحاول نقادهم باش يجيوني تقريبا نفس العبار او نفس القياس. صافي ونحطهم في اللاطه. من بعد ما نكملهم كاملين نشكلهم كنديرهم في اللاطه. كنجيب داك صفر البيضه اللي خلينا وكنزيد عليه هنا قطرات من الحليب كما كتشوفوا، لا سوا الحليب سوا لا كريم اللي عندكم. وعندي لي زاماند افيلي، يمكنكم ديروا الزنجلان، بامكانكم ديروا لي زاماند كونكاسي اللي متوفر عندكم ديروه. بغيتو تخليوهم حتى هكاك ماشي مشكل. صافي كندهم مزيان بداك الصفر د البيض، كندهن مزيان الطراف وداكشي باش الصفر د البيض كيعطيهم واحد اللون زوين. وما تكثروش الحليب باش يعطيكم ديك اللمعه اللي كتكون في لي بغيوش وكتكون في كلشي. ديما صفر البيض ما تكثروش فيه، نقيطه ولا جوج ديال الحليب ولا لا كريم صافي باش ما غير باش يساعدوا على الطلاق. صافي وغادي نجيب داك لي زامون ديفيلي ونحاول نبقى نستفو هكا عليه من الفوق. وغادي نخليهم يخمروا تقريبا عاوتاني هنا شي 30 دقيقه ولا 20 دقيقه. المهم تشوفوا الحجم ديالهم الضعف. الا انا خليتهم خمروا بزاف، نتوما بغيتو تخليهم يعني غير شويه يخمروا. انا فوت فيهم الخميره هنايا راه خمروا ليا بزاف. نتوما غير تخمروا شويه صافي شعلوا لهم الفران على 220 درجه. شعلت لهم من الفوق حتى شدوا لي راسهم، وعاد شعلت لهم من التحت حتى شدوا لي راسهم، وعاود درت شعلت لهم من الفوق. ولا ديروا لا شالور تورنانت. هذا هو الكاس ديالنا او هذا هو القرشلات ديالنا. كيجيو مفشفشين، كيجيو غزالين، كيجيو رطبين، كيجيو ديك القشره اللي فيهم من الفوق كتكون خفيفه وكتكون طريه مع فيه الزبده. وكتكون واحد الريحه ديال الزبده مع دوك الزرارع طالعه منهم ما نقول لكمش صراحه. كيجيو رائعين وهائلين. كنتمنى لا فيديو ديال اليوم عجبكم، ولا عجبكم طبعا خليو ليا اللايك
بارطاجيو لا فيديو مع الاحباب والاصدقاء ديالكم، وشكرا للدعم ديالكم، وشكرا على التطبيقات ديالكم. شكرا بزاف بزاف للبنات اللي متبعني في الفيسبوك لا في الانستغرام. ونقول لكم الى فرصة قادمة بحول الله. خليتكم على خير. رمضان كريم.